السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في وصفات امي امل ناجحه. ان شاء الله وصفه جديده اليوم على القناه. ان شاء الله غادي نحضر واحد الدجاجه فاعله تاركه، واحد الدجاجه غادي نعمروها بواحد الحشوه جديده، وغادي نسموها بواحد التنسيمه غزاله. المهم نعاود لكم على والو، نخلي لكم نستدرجكم شويه ونخليكم تمشيو معايا باش تفرجوا الفيديو حتى النهايه، وتخليوا لي في التعاليق كيف جاتكم، وتحطوا لي لي لايك ما تنساونيش من لي لايك. بسم الله على بركه الله، غادي ندوزو نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بسم الله على بركه الله. كيف ما شفتوا غادي نحتاج في المكونات لواحد المعلقه عامره، معلقه كبيره ديال الزبده، نضيف عليها واحد المعلقه كبيره ديال لاموطارد. هذا القياس اللي غادي نعطيكم بالنسبه للدجاجه، العبار ديالها تقريبا قريب ل 3 كيلو. المهم 3 كيلو قل شي شويه، هذا هو العبار ديالها. غادي ضفت عليها كيف ما شفتوا واحد المعلقه كبيره عمراء ديال الخل، وغادي نضيف الملحه، وغادي نراعي طبعا الدجاج راه مغسول في الماء والملحه. غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو اللي شاركت معكم الطريقه ديال الغسيل ديال الدجاج، واحد الطريقه اللي كيخرج بها الدجاج صراحه رائع بزاف اللي غادي نخليه لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. بالنسبه للاعشاب اللي احتاجيت هنايا كيف ما شفتوا، اول حاجه درت شويه ديال البزار بيض، يعني الفلفل سواء الابيض ولا الاسود اللي عندكم ماشي مشكل. احتاجيت لواحد شويه، مهم هاد شويه يعني واحد نص معلقه من كل حاجه تقريبا ديال البازيليك ولا الحبق. ضفت عليهم الزعتر، حتى هو نص معلقه ديال الزعتر. وهنا غادي نضيف عليهم الازير ولا اكليل الجبل، تقريبا نص معلقه من هاد العشوب بثلاثه. يعني احتاجيت الحبق، احتاجيت الزعتر، واحتاجيت الاكليل الجبل ولا الزعتر. ضفت عليهم واحد المعلقه صغيره عامره ديال الثومه غبره، اللي ممكن تعوضوها بواحد 2 دروس ديال الثومه محكوكين. وضفت واحد الكميه ديال الفلفل الحار، كتبقى على حسب الذوق ديالكم، المهم ما تكثروش وصافي. نضيفوا هكا واحد نص معلقه ديال الهريسه ولا الفلفل الحار. انا عندي هذا الفلفل الحار المطحون، كانت عندكم الهريسه راه كتجي زوينه، كتجي بها يعني هاد العماره لذيذه بزاف، ولا هاد الشرميله. غادي نخلط مزيان هاد الشرميله ديالي، وغادي ندوز نشرمل هاد الدجاجه. غادي نشرملها من كل يعني من الداخل ومن برا، وغادي نحاول ندخل ليها هذيك التشرميله حتى ما بين الجلده واللحم، يعني بين الجلده واللحمه كيف ما كتشوفوا معايا، باش كتجي بنينه وكتجي منسمه بهاد الاعشاب. جربوها. هاد الطبق تقدروا ديروه طبق يعني عادي كطبق يومي، خصوصا في هذا الصهد، ويعني كان ما غاديش نديروه بالمرقه، يعني غادي يكون ناشف، وتقدروا تقدموه كطبق للضيافه. علاش لا؟ لانه كيجي صراحه لذيذ بزاف، يستحق انه يتقدم كطبق للضيوف. ولما لا؟ كيف ما شفتوا الطريقه باش كنشرم الدجاجه ديالي، يعني كيف ما قلت لكم ما كنخلي حتى شي بلاصه ما كنشرملهاش ولا ما كنحكش ليها هاد التشرميله. هاد الدجاجه ديالي غادي نغطيها وغادي نخليها تنعس ليله كامله في الثلاجه. غادي نقول لها تصبح على خير حتى الغدا ان شاء الله، ونكملوا باقي التحضيرات. جا الصباح الحمد لله صبحنا على خير وبخير. اول حاجه غادي نديرو هي ان غادي نحضروا الحشوه باش غادي نعمر هاد الدجاجه ديالي. بالنسبه للحشوه احتاجيت واحد البصله اللي الحجم ديالها متوسط، شلطتها كيف ما كتشوفوا، حاولوا تشلضوها رقيقه. ضفت عليها واحد المغرفه ديال زيت الزيتون، وغادي نخليها كتشحر حتى كتنزل لي داك البصله. وهنا غادي نضيف عليها الصبانيخ، كيف ما كتشوفوا هاد الصبانيخ ولا سبيناتشي كانوا عندي انا في الفريغو ضيجه،
خديتهم بعدا اصلا راح كنغسلوهم طبعا وكنشفوهم وكنت مخبياهم في الفريغو، وقطعتهم رقيق صافي وحطيتهم كيتشحروا مع هاد البصله. في ديك الوقت اللي كنحط الصبانيخ يعني كنجهد النار للبوطه وكنبقى كنحرك باش داك الصبانيخ ما كيطلقوش ليا الماء. من بعد ما كينزلوا شويه كنضيف عليهم شويه ديال الملحه، تقريبا واحد راس معلقه صغيره ديال الملحه، راس معلقه ديال الثوم بودره، وغادي نضيف عليهم شويه من الفلفل الاسود ولا البزار غير شويه صافي. وهما كما كتعرفوا راهم دغيا كيطيبوا معنا. كنطفيو على هاد الحشوه ديالنا وكنخليوها حتى كتبرد. ندوزو للدجاجه ونقولوا لها صباح الخير، كي صبحتي يا لاله راه كلات وشربت ديك التشرميله. المهم ليلى راها كافيه تاكل وتشرب اللي بغات. كيف ما شفتوا من بعد ما خليت هذيك الحشوه حتى بردت غادي نضيف عليها الاجبان ولا الفرماج. هنا غادي نعطيكم اقتراحات ديال الاجبان وانتم اللي متوفر عندكم. انا شفتوني ضفت واحد القطعه ديال الفرماج المثلث ولا المربع ولا اللي كان عندكم، شويه ديال الموتزاريلا ولا الفرماج احمر ولا المهم اللي كان عندكم، سواء الموتزاريلا سواء الفرماج الاحمر. المهم ديروا شويه شويه منه. الا كانوا عندكم بجوج ما كانش غتقضيو الغرض بواحد. وهنا ضفت هاد الفرماج المنسم بالاعشاب ولا الجبن كيكونوا فيه يعني كيكونوا منسم بزاف ديال الاعشاب. انا اختاريت بواطه كلها تقريبا فيها 200 غرام. علاش اختاريت هاد الحشوه كامله؟ لان كيف ما قلت لكم الدجاجه راها كبيره. كانت عندكم الدجاجه ناقصه في الوزن تقدروا ديروا غير نص ديال هاد الكميه اللي عطيتكم، مثلا نص هاد البواطي ديال الفرماج المنسم. المهم ديروا شويه شويه عينكم ميزانكم. وضفت في الاخير بعد ما خلطت مزيان ضفت واحد شويه ديال الفلفل الحار ولا الهريسه باش كتبنن هذيك الحشوه صافي. من بعد غادي ناخذ هاد العماره ديالي وغادي نحاول نعمر الدجاجه ديالي مزيان. وانا كندكس فيها يعني كنخليها حتى كتعمر مزيان مزيان. هنا واحد لاستيوس غادي نشاركها معكم باش ما تخرجش لكم العماره. غتاخذوا البابي ولا الكاغط وغادي تفزقوه وغادي تكمشوه على هذا الشكل هذا وتحاولوا تسدوا هذيك يعني تغلقوا على ديك العماره باش ما تخرجش لكم. وطبعا ما تنساوش تكتفوا الدجاجه بشي لاستيك هكا ولا بشي حاجه، المهم اللي بغيتو حاولوا تجمعوا ليها رجليها وتكتفوها شويه المهم باش ما ديرش البساله باش ما تخرجش الحشوه ديالها في الطياب. خديت هنايا واحد الطاوله غادي تدخل ليا الفران ودرت فيها البابي ويعني قمطت كيف ما كنقولوا ديك الدجاجه في البابي، ما خليتهاش كاع يعني خليتهاش مقمطه كلها ما كتبان منها حتى شي حاجه. وعاود ثاني قمطتها في البابي الومنيوم. هاد العمليه كتسرع لينا الطياب يعني بسرعه. الدجاجه غادي طيب ما غاديش تاخذ معكم يعني وقت طويل واخا انها كبيره يعني واخا الوزن ديالها ثقيل دغيا كطيب. انا هنا خدات ليا ساعه ديال الوقت، ساعه كنحل عليها كنطل. المهم الا بغيتو تعرفوا الدجاج واش طاب ولا لا حاولوا تقيسوه في الصدر يعني في ديك الجهه الغليظه من الصدر. تما الا بان لكم طاب صافي ما عليكم غير تعريو هذيك الكاغط وتخليوها كتحمر من هذيك الجهه وتعاودوا تقلبوها من الجهه الثانيه. المهم كتبقاو كتقابلوها حتى كتحمر مزيان. واحد الملاحظه اللي نقولها لكم، الا حليتوا عليها ولقيتوها طلقت الماء يعني ضروري ما غادي تطلق شويه ديال لاصوص. تقدر تطلق لكم بزاف، الا طلقات لكم بزاف ديال لاصوص غادي تحاولوا تحيدوا ديك لاصوص وتخليوها تحمر في يعني وهي ناشفه، لان الا بقات فيها داك لاصوص وما غاديش تحمر لكم. من الاحسن نقصوا ديك المريقه وحمروها. انا هنا ما طلقاتش معايا صراحه بزاف ديال طلقت واحد شويه ماشي مشكل، اغلبياته غير زيت يعني تحمرت كيف ما شفتوا. انا وريت لكم حتى للجهه الاخرى تحمرت وانا قلبتها يعني كنت حاطاها في الوجه الاول وقلبتها على الوجه الثاني حتى كتحمر مزيان. هنا انا قدمتها بالخضار يعني لكم الاختيار. درت الروز مسلوق مع الخضره وحطيت شويه ديال الجزر شويه ديال الخيزو شويه ديال الخس شويه. المهم طبق متكامل. حاولت يعني ندير فيه شويه ديال الخضرات سواء الطريه سواء الطايبه مع الدجاج، وطبق صيفي هادشي اللي كنميلوا ليه في هذا الوقت
صافي وحطيت الدجاجه ديالي كيف ما شفتوا. حتى بغيت نقدمها عاد حيدت هذاك الكاغط، يعني داك الكاغط كتبقى ديك الحشوه يعني ما كتخرجش نهائيا. افيكاس انكم ديروه. كان هذا هو الطبق ديالي، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك والاشتراك، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.